السلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس؟ نتمنى من الله تكونوا بخير على خير في احسن صحة ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم فيديو جديد، نهار جديد ان شاء الله يا ربي، العشية جديدة ماشي نهار جديد. الصراحة جيت نشارك معكم العشية ديالي من 4 ل 8 شنو غادي ندير. خليكم معايا وما تمشيو فين. اول حاجة دابا غادي نمشي، الدراري بغاو بيتزا، شحال هادي ما demandé ت لهم بيتزا. غادي نمشي ن demander بيتزا ومن تما غادي نمشي للحانوت ناخذ شي صوالح ونرجع للدار. بالنسبة للفوق راني جمعت ساليت، ولكن بالنسبة لتحت صراحة باقا ما بديت، حيت كنجمع حتى كيقربوا ينعسوا الدراري مع ديك 7 كنجمع باش 8 كيطلعوا ينعسوا، صافي ديك الساعة كنرتاح انايا. المهم اليوم ما كانش الراحة حيت غادي ندير شي حاجة وغادي نشاركها معكم. خليكم معايا ما تمشيو فين. ما تنساوش اللي شاف قناتي لاول مرة يخلي لنا اشتراك وفعل الجرس فضلا وليس امرا و partage، جزاكم الله كل خير. وهانتوما خليتها مرونه كما كانوا كيلعبوا الدراري خليتها. دابا غادي نمشيو ان شاء الله. ياك توري لهم شنو درت. ها صفا شنو دار في المدرسة ما شاء الله، اللهم بارك. شوفوا شنو درت صفا انا ماما classe. درت center classe. ايوا المهم الخوت دابا غادي نخرج ان شاء الله، خليكم معايا ما تمشيو فين. حتى كنت خارجه اختي جيت نهز التليفون لقيتو كاع ما chargé ش. دابا غادي نخليه هنا، ما غاديش نديه معايا اصلا، ما غاديش نحتاجو، غادي نخليه وغادي نمشيو ان شاء الله. المهم يلا صفوان، يلا ولدي. المهم اختي قبل ما نخرج ضروري من contrôle، درت contrôle الثلاجة شنو اللي خصني. صراحة ما غاديش نتقدى اليوم حتى غدا ان شاء الله، عاد غادي نتقدى زعما خليهم مع باباهم ونمشي نتقدى، وهما غادي يمشيو للمدرسة وجنة تبقى مع باها، حيت صراحة كيعذبوني في التقديه. دابا غنمشي نجيب لهم المشروبات المراد، المهم شي صوالح خفافين ظرافين وغادي نرجع. داكشي اللي غادي نجيب، نتسنى نجيب السوارت قبل ما الدربيه شي نهار نبلع على راسي والله الا كنسى. بعدا ندير contrôle سميتو، صافي التلفازه طافية. المهم ما غاديش نتعطل واحد نص ساعة ولا غادي نرجع. جناتي ها جنات كتشرب حليبه ديالها. وقت الصفوان. بيتزا. ها؟ بيتزا. بيتزا؟ Yeah. بغيت بيتزا؟ هبلني بصح هو. ماما بيتزا، ماما بيتزا. جنات الكبيده ديالي بيتزا. ايوا اختي نمشيو. انا الحال الصراحة حدا الدار هو ديالك خالفه الطريق عندي، ولكن كنبغي اختي نديهم معايا باش نبقى مطمئنة، ما نقدرش نمشي ونخليهم بوحدهم، كيجيني الوسواس. راك عارفه انا بزي باقي صغارين، زعما باقيين صغار الوليدات اللي يعولوا على راسهم، لا قدروش يعولوا على راسهم. زيدوا زيدوا ناري، يعني ترجع السكاته. شتي كيديها لختو نقول لك واع واع كيغير منها وكيدير يا ناس يا ناس. اري سكاته تمشي baby يا ماما، اري اري حبيبي يضحكوا عليك، اري اري اري. ايوا اختي نخليه على خاطره احسن ما يبقى يبكي، حيت ملي كنكون غادا نتقدى. Vliegtuig قال لي شوفي شوفي يا ماما vliegtuig. قلت له زيد اختي بيتزا وجيت ندي الشيبة، صافي كاع ما لقيت الشيبة. ماما لقيت غير نعناع، بصح غادي نسولو على الشيبة واش كاينه ولا لا. ماما ها ويا يانيس كلارا ماما صافي ولدي صافي انت مريض غدا ما تمشيش شغل ما تمشيش. جبت الشيبة خوت وجبت شوية اللحم كنت باغاها. ما تمشيش شغل غدا ان شاء الله. ماما. ريزيك يا ماما. ريزيك يا ماما. ماما. يا ماما. Kijk. En nog één. Mag eentje. حارت ما بين هذا وهذا، وقيلا غندي هادي. ها انا ماما جيت، ها انا جيت ندي هاد البلبوله ديال الشعر. انت مزيان؟ خلينا نشوفوا راسك. شي يجبد المناضه طحل على راسو. هو انت ولدي كنقول لك تسنى تسنى انا نجبدها وانت ما بغيتش انايا نجبدها. سير راه جبت هذا. زيد. خرجنا في الضوء راجعين في الظلام على نص ساعة. شوفوا شوفوا دايرين هادشي. يعني قال لك واو. دي اختي الكروسه للكراج. المهم ظلام الحال كما كتشوفوا الظلام. شوف دي كروسه للكراج ونرجع نخمل حيت دابا 5:30. نرجع ندير واحد التخميله خفيفة ظريفة. كنرجع ندير واحد التخميله خفيفة ظريفة للدار لتحت لتحت الفوق راني خملت كلشي. ايوا اختي ونمشي نعس الدراري ومن بعد عاد ندير داكشي اللي خصني ندير ونشارك معكم ان شاء الله. ايوا اختي نمشيو. Hey mommy, hey mommy, hey mommy, يانيس، hey mommy, hey mommy, hey mommy. مشيت تاكل، مشي باش تنعس. يلا روح يا ناي ما خنيت الشوكولا. نخوي الماكينة اول حاجة، ثاني حاجة ندير فيها هاد الماعن، وغادي نغسل هاد الدجاج حتى هو غادي نديرو في الثلاجة. من بعد غادي ندير معكم واحد الحلوة ديال بكري كانوا يديروها الناس ديال بكري، غادي نعدلها معكم. صراحة شهيتها وفي نفس الوقت باش تفوتي قهوة هكا وتاي وداكشي. المهم دابا غادي نخوي هاد الماكينة ونرجع معكم. هادو داروا بحال هذيك الضبابه عليهم، هادو قلت غادي نرميهم، غادي نديهم للزاج، نرميهم في بلاصة الزاج هادو يمكن، ولا نخليهم نستحقهم. غادي نغسلهم واحد ال produit كيحيد ديك البيوضه منهم. المهم غادي نجرب، غادي ندير الماكينة واحد ال produit ديال الماكينة قال كيحيد هذيك الضبابه من الكيسان، غادي نجرب. الا تحيدت تبارك الله، ما تحيدتش غادي نرميهم، غادي نديهم للزاج نرميهم في الزاج. المهم بالنسبة لهذا اللي قلت لكم، هذا شفتوا بحال غادي دار، لا ماشي هو اللي دار، شفتوا هذا قالك زوين، هذا هو زوين، داك الطبقة اللي كدير. واخا ماما واخا بنات صفوان هضر معاها ولدي باش تسكت، متبقاش تبكي. صفوان روينه ناري، شتي كوزين، قلت لك كوزينتي، شتي الصاله ديالي اختي كي كترجع، ما كيجي توصل العشيه كترجع هكا. المهم دابا 6:30، 6:30 دابا غادي نجمعها. 7:30 غادي نكون ساليتها بالتسييق بكلشي ديالها، نستف كل حاجة في بلاصتها. حيده بوراس، غادي نستف كل حاجة في بلاصتها وكل حاجة تولي لبلاصتها. شوفي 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 شوفي، ناري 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 ناري، والله العظيم قسما بالله ما عمرني نعست وخليت الصاله ديالي مرونة. غادي نوريكم كيفاش كنخلي الصاله ديالي كل نهار، قسما بالله العلي العظيم عمرني نعست وخليت الصاله ديالي ولا الكوزينة مرونين. المهم ديما كنخليهم نقيين، غاسله كلشي، مستفه كلشي في بلاصتو، اي حاجة في بلاصتها، الالعاب في بلاصتهم، المهم كلشي كيكون في بلاصتو. ولكن اختي اللي عنده الوليدات هذا هو حاله، منين كيصبح الحال كيمشيو للمدرسه، المهم منين كيجيو صراحة كيوليو يرونوا كلشي. دابا هادو غادي ديال الجنة غادي نرجعهم لهيه، هادوك غادي نطويهم حيت كنحطهم لي تما مراد، غادي نطويهم غادي نحيدهم حيت كنفرشهم الجنات هنايا في الارض. تما ناخذ واحد ال tapis يكون شوية عامر على حساب الارض باردة باش كيلعبوا كلشي في الارض. المهم مازال ما كتبش، كنفرشهم ليها هنايا باش كتلعب على خاطرها في الارض. الزينة ديالي جالسة هنايا. ايوا صافي اختي نجمع هاد الروينه ونرجع معكم. المهم اول حاجة غادي نديرها وهي غادي نقاد الداري ونرجع معكم. ايوا سي صفوان بدلت لينا هنا البيجامه في الصباح، ما طلعتش لبيتك. قرب هكا باش الناس ما تبانش. دابا قلت لهم هادو غادي كنديرهم غير هنايا باش كنحتاجهم الصراحة، كنديرهم الجنات، اما انا نطلعهم الفوق عندهم ما يديروا عندي هنايا. ولكن اختي ضروري نستحقهم الجنات، غادي نستفهم غير هنا صافي. المهم نحيدو هاد الخوت ديال صافي، كتحل هادي صافي En daar. صافي. باقي خاصني نحيد. المهم غادي نجمع هاد ال fauteuil وهادشي وغنرجع معاكم. درت جمعه خفيفة ظريفة ال fauteuil، دابا غادي ندير سطوف اخر ضروري عاد نسيق، حيت اختي الماكينة اللي كتسيق وتشطب ما كنبغيش داك تشطب لي وتسيق لي، كنبغيها غير تسيق لي باش كتخلي الدنيا كتبري، حيت لا شطبات لي وسيقات لي هاد الشيء هذا كامل كيدخل مع هاد البيوضه هادي ديال الزليش هنايا وكيكحالو، فهمتوني؟ اللي عنده بحال هذا غادي يفهمني، فهمتي؟ صعيب بزاف باش تنقية، ولكن دابا لقيت له الحل اللي ساهل ماهل. المهم اللي عنده هذا وتوسخ ليه وما عرف شنو هو الحل يقولها لي، نعطيه الحل ويولي كيبري بحال كي درتوه، فهمتوني؟ حيت انا كاين شي بلايص حتى كيتوسخوا مع العفيس وداكشي، ايوا كندير له اختي واحد، لقيت له الحل، واخا كيقول لي مراد كيقول لي خصك تحاولي عليهم البرودويات وداكشي، ولكن ضروري اختي تخليه موسخ. المهم دابا غادي نشطب ونرجع معاكم. دابا لي شطبت غير البلاصة اللي غندير فيها speelgoed ديال الجنات. هاد الكرسي هذا نديرو لها هنا عاوتاني. ايوا صافي اختي نكمل الشطاب ونرجع معكم. المهم اختي تما سيقت ورجعت هذيك لبلاصتها، وهذه عاوتاني سيقت ورجعتها بلاصتها. ايوا دابا غنكمل السيق ديالي مع هاد لاله الحادقه ديالي. صراحة هذه الحاجة الوحيدة اللي ما عرفتش ندمش عليها الا شريتيها والله. دابا غادي المهم راه الصباح غير كان خصك تمشي معاها غير بلاتي، دابا الا تخرج لك كلشي كيشعل. انا والله الا راه الارض موسخه، خصني نفركها كنديرها مرة في السيمانة بالكراطه. المهم ما تنساش هادو كندوز عليهم. صفوان فهمتيني جنات. المهم جمعت شوية الدعوة، عاود صفوان ها شتي نوض صفوان طلع يلا. جمعت شوية الدعوة صافي. دابا غادي نمشي ندير واحد الساندويتش غادي ناكل، حيت هما كلاو بيتزا انا مبغيتش ناكل بيتزا الصراحة. غندير واحد الساندويتش ساهل ماهل، غادي نمشي ناكل ان شاء الله، وغادي نرجع معكم باش نعدلو هاد الحلوة غتكون ان شاء الله هي نهاية الفيديو. ونمشي ندير حتى جنة تاكل باش تمشي تنعس وصافي. خليكم معايا. بسم الله على بركة الله. غادي نبدي معكم الخوت، نصاوب معكم هذيك الحلوة ديال الناس بكري. المهم الحلوة ديال الخبزة، هنا غادي نحتاج جوج كيسان ديال السكر سنيده، من الاحسن يكون رقيق. انا شوف دايرة هذا اللي متوفر عندي في الدار حيت نسيت قبيلة نجيبو. عندي هنايا sachet ديال الخميره الحلوة اللي هو 16 غرام، كتعادل جوج ديال الخمارات وحده vanille. عندي هنا قشور ديال التشين، ديال التشين حنا كنقولوا التشين. المهم عندي المهم سيناس ابل فهمتوني. عندي هنا 6 ديال البيضات حيت انا بغيت صراحة نديرها كبيرة وتجي من القنت للقنت في اللاطه. بالنسبة للزيت هو غادي نحتاج جوج كيسان والدقيق على حسب الخليط. المهم دابا غادي نضيفو هنا جوج كيسان بحال هكا ديال السكر سنيده. غادي نضيف البيض، 6 ديال البيضات. اللي بغا يدير 4 غيدير غير 4، انا غادي ندير 6. المهم دابا عندنا الساعة 9 قل شي حاجة، حيت حتى نعست الوليدات مع 8 وداكشي بحرا راكم عارفين. قلت اختي جالسة انا نوجد. ايوا هنا اختي كما كتشوفي يعني خلطت الخليط ديالي مزيان. هنا غادي نضيف الزيت، نضيف الكاس الاول. نسيت نضيف هاد القشور ديال الشين هذا. المهم اختي اخوتي انا كما ما قلتها قبلوا عليا وخلاص، حيت كاين اللي كيعيب الهضرة فهمتوني. غادي نخلطو مزيان حتى يتخلط لينا كلشي. صراحة راني عيانه، داكشي علاش كنعيا في الساعة كنعيا، حيت رانا اللي قال الاخر هاد البرد ما بغى لا يمشي اختي بحالو، هي لاصق سبحان الله. بالنسبة للشوكولا الخوت غادي نستعملها لي، حيت انا ما عنديش دوك les sachets ديال الشوكولا ديال سميتو داك القاقه المر، عندي هذه غنستعملها هذه. جبت هذه باش تعرفوا هاد الدقيق راه ما فيه والو تبارك الله ما شاء الله. وليت كنجيبو من ديالك حيت كنت كنجيب واحد الدقيق اخر غالي شوية، دير واقيلا اورو شي حاجة ولا، وانا ما كنتش عارفه بلي كاين هاد الدقيق هذا الصراحة. هاد الدقيق هذا واعر قسما بالله، كدير به مسمن، كلشي كندير به، كيصدق ليا زوين. هانتوما باش راكم فيه والو. دابا غادي ندير الخميره ديالي. ايوا اختي نخلط، غادي نستعمل يديا حيت هادشي اختي ما سلكنيش. انا اختي جمعتها هذه بزز، صراحة فيها تماره والله. كتشوف الحاجة سهلة تقول سهلة، والله الا صعيبة. باش جمعتها بزز بزز بزز، مع كتملصق مع كتلصق. اختي دابا غادي نحطها، هذه غادي نحطها هنايا، غادي نخليها على جنب، وغادي ندير هذه، غادي ندير لها الشوكولا. علاش خليت هذه بحال هكا شوية، ما كثرتش سميتو الدقيق حتى ندير الشوكولا، فهمتوني؟ حيت الشوكولا ديال البودر حتى هي غادي تقصحها شوية. جمعت هاد العجينة اختي عاوتاني، تغفر ليا الله الذنوب والله العظيم، دوزتيها بزاف. واللي بغى يستعمل هاد البودر هذا يدير معاه شوية الزيت، هنا ديري معاه شوية الزيت اختي وخلطيه بيديك وعاد استعمليه باش ما يعذبكش. صافي دابا غادي نقطعهم على 4 وغادي نصاوبها لكم معايا. بما انه اختي انا ما عنديش المدلك غادي نستعمل هذا واحد سميتو ديال ال rouleau ديال البلاستيك. ايوا هنا اختي غادي صافي دابا غادي نبدي نطلقهم ونرجع معاكم. ايوا اختي في اخر لحظة بديت مشيت له للكراج حيت هذاك الاخر كيعذب. هذا دابا كتطلق صافي نديرها فوق هادي حيت والله هكا احسن، هادي بعدا ما نتطلقش. ايوا هنا اختي درتها في هاد اللاطه هادي. المهم دابا هاديك كنت بتقبه كبيرة، خصني بحال شي عمود ديال السنين، المشكلة ما عنديش. نشوف هادي كندير بها الشلاضه. ملي عنده داك العمود السنين حسن. حركات دهنتها من بعد ما طابت، دهنتها بال confiture ديال المشماش، دهنتها مزيان بحال هكذا. صراحة كون كان عندي داك العمايد كنت قبتها مزيان، ما غاديش دير هاد البواق، ولكن معليش ماشي مشكل. دابا ندير الكوك، الواحد يدير داكشي اللي كيعجبو. انا كيعجبني الكوك. انا الصراحة كيحمقني الكوك، شوفوا البنات. المهم الخوت هذه هي الحلوة ديالي اللي شاركت معكم. صراحة المقادير مزيان، يعني كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. انا درتها ثاني مرة كتصدقني بحال هكا وكتصدق المذاق زوين، ولكن فوت لها شوية في الطياب على حساب الفران، مازال ما عرفتش المقياس ديالو كيفاش ندير باش نطيبها في الفران. المهم انا حمرتها بزاف، نتوما تحمروهاش بزاف، اللي دارها اللي جربها. ايوا صافي اختي، هنا غادي نقول لكم بسلامه حتى الفيديو شي ان شاء الله. ما تنساوش تخليوا لي اشتراك وفعل الجرس فضلا وليس امرا، والراي ديالكم في ال commentaire. بسلامه عليكم.